سلام، مرحبا بكم. اليوم حبيت نديكم معايا لواحد الغابة. كما راكم تشوفوا تجي بزاف شابه غير تاع حواس مالغري بعيده بزاف، يعني فيها الخوف وكامل. هذه الغابه موجوده في اعالي سيدي غيلاس، يعني ضواحي شرشال ولايه بازا. هذه المنطقه بالذات يسموها زغبه، يعني هذا واد زغبه. هذا واد زغبه، بصح زغبه مازالت للفوق بعيده بزاف، مازال ان شاء الله نزيد نلحق ليها. هذا الشلال هذايا يجي بزاف هايل في الصيف، يجيو ليه يعني الناس حواسه يقعدوا فيه، يعني فيه غاشي بزاف، اللي خاصه اللي ما يحبوش يروحوا للبحر. كما راكم تشوفوا، شوفوا ما شاء الله، هذه منطقه تقريبا سياحيه، الناس تروح ليها وكامل. باه تقولوا بلي بلادنا ماهي شابه بلادنا، وفيها بزاف مرافق تاع السياحه، لكن الله غالب ما لقاتش شكون يعني يقوم بها. شوف الجمال تاعها ان شاء الله، يعني ما شاء الله. هذا الشلال كي تكون شتا يعني يولي كبير، يعني دوكا كما كنت تعرفوا شتا قليله، وهذيك الماء تتعمر في الصيف، يعوموا فيه دراري ويجوا فيها الناس يقعدوا كامل. راني هابطه راني خايفه لا نجيبها لداخل، بلاصه واعره، الله بيت هبط بالسيف غير باش نصور لكم. شوفوا ما شاء الله، شباب بزاف، يعني موجودة هذا المكان في وسط الغابة، ولحقت وصورت لكم باش تشوفوا شوية من الجمال الطبيعة تاع بلادنا، خاصة اللي ما يخرجوش. زغبة هذه هي كشغل عين طبيعية من عند ربي، يعني ناس زمان كانوا يروحوا ليها، فيها شفاء، يعني وقيلة تاع اللي عنده يجي في الجسم يعني الجرب ولا حب ولا هذوك الحبوب المستعصية ما يروحوش، يعني يدوا في مولدهم ولا هما يديروا زيارة ويدوا شوف هذاك الماء تاع زغبة. يعني يقولوا بلي ماء يعني فيه الشفاء، كما اي كما الماء اللي راهو في حمام ريغا، ولا في الماء تاع هذاك اللي راهو في قلمة ولا تاع غردايه، يعني عادي حمام معدني بصح بارد ماهوش سخون. لهنايا راني رايحه لهنا، راح نحي لكم نحي الريحان. هذا زقوقو، شكون ما يعرف زقوقو. هنا ديك النهار كانوا فما ديجان حواسين داروا شوا كامل، راحوا خلاوها، كانت معمره ديك البلاصه. نديكم نحيو شويه ريحان باه نصنع معكم سيرو طبيعي للسعله. اهو ليكم الريحان اللي ما شافتش الريحان واللي ما تعرفش الريحان. هذه هي ثمره الريحان، ياكلوها كاين بثلاث انواع، كاين البيضاء والحمراء والاسود. انا لقيت في هذه الجهه الا اللون الاسود. يلا معايا ان شاء الله نديرو معكم السيرو تاع الريحان. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه يوميات الفراشه. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. اذا كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم الريحان. كما تعرفوا الريحان راهو معروف، وهذه هي ثمار الريحان. انا عندي شويه خليتها في الدار يبست لي مع حرارة المنزل. اذا هذو هما الريحان ولا حبوب الريحان. على بالي بلي كاين بزاف يعرفوا بلي كاين نبتة او شجرة الريحان، هذه نورمالمون شجرة ماهيش نبتة، على خاطر تكبر عالية بزاف. توجد بكثرة في السواحل، على ما اظن انه في الشرق ولا المناطق الداخليه، يعني كما الجلفه و يعني الصحراويه ما عندهمش الريحان. حتى اذا كاين ما ظنيتش بلي حيدير الثمار، لانه يجي في الاماكن اللي فيها شويه يعني منديه، يعني رطبه بالبزاف. اذا راح نخدم معكم اليوم سيرو طبيعي، يعني وصفه يعتمدوها الناس زمان لعلاج السعال الديكي او الحكه، او حتى يعني الخبشه اللي يجي في الحلق، او السعال الشديد اللي ما يروحش حتى بالادويه تاع الطبيب. الناس زمان عندهم حكمه من كل الاعشاب والنباتات الطبيعيه. اذا نحتاج الى
بذور او حبيبات هذو تاع الريحان، هذو راهم صالحه يعني صالحه للاكل للصغار والكبار. نحتاج معها سكر قنديل. هذا السكر القنديل هذا ينباع عند العشاب، وهذا السكر بالذات اوريكم بالك كاين اللي ما يعرفوش وما على بالهمش الواه يستعمل هذا السكر قنديل هذا. يستعمل يعني يمصوه كل حلوه باه تروح هذيك السعله ولا هذيك الخبشه اللي تجي في الحلق اللي عندها ازعاج وهذيك النخمه. هذا ياكلوه للصغار والكبار، يديروه في الفم وتبقاو تمصوا فيه يعني ينحي السعله. اذا هنايا راح نستعمل معاكم سيرو طبيعي معتمد وما عنده حتى اضرار ولا حتى خطوره. هذا طبيعي، السكر ناكلوه وهذا ينكل والماء ينكل، يعني ما كان حتى اضرار ليه، بالعكس نافع بالبزاف. اذا ندي كميه هذه تاع حبوب الريحان. بسم الله. نديروها في كاسونه اكيد بعد ما تغسلوهم لانه عند هذا ذاك اللون الاسود هذا كيطلقوا. نضيف عليهم كاس تاع الماء هكذا. الان نحطها فوق النار حتى وين يطلق هذاك اللون تاعو كامل، يعني يطيب حوالي يا ربي 15 دقيقه. من بعد ان شاء الله نرجع لكم. هاوليكم بعد ما فات تقريبا 15 دقيقه. شوفوا تحول كامل الماء هذاك اللون الاسود، طلق كامل، يعني الفوائد تاعو كامل راهم هنا في الماء. شوفوا واحد الريحه تاع الريحانه هي في الكوزينه روعه. نجيب صفايه، بسم الله، نصفي هذا المحلول. كما تعرفوا يا خيلي يصيغوا كل واحد واللون تاعو، كاين البني، كاين الاسود، كاين الاخضر، كاين صيغو تاع العرعر، كاين تاع الميموزه شجره الميموزه، كاين تاع الكاليتوس ثاني تاع الذرو. يعني الام تاعي ثاني تصنع صيغو تاع الذرو بالاوراق تاع الذرو روعه للسعله، وثاني تصنع صيغو تاع الكاليتوس بنفس الطريقه هكذا. شوفوا تحصلت على هذا المحلول. الان عندي هذا السكر قنديل. اللي ما تقدرش تتحصل على السكر قنديل هذايا تستعمل كاس ولا نص كاس على حسب الكميه تاع الماء تاع سكر عادي، لكن السكر قنديل احسن لهذا السيرو تاع الريحان. احسن سكر قنديل احسن لانه هو اصلا تاع السعله. نفرغ الماء هذا المحلول هذايا في كاسرونه ونزيدوا عليه سكر قنديل هكذا، ونحطوه فوق النار مع التحريك المستمر حتى وين نحس بلي راهو بدا يثقل، يعني يا ربي 10 دقائق ولا يعني كيشغل سيغو عادي اللي نخدموه يعني بالماء والسكر. يعني نخليوه حتى وين يذوب هذا السكر قنديل فيه، ونخليوه يغلي واحد 10 دقائق. كي نحس بلي شويه ثقل نحيه. بعد ما تاب الصيغو تاعنا راني جبتو. شوفوا كيفاه نقصت الكميه وشوفوا كيفاه عقد شويه. هالك هذا راهو مازال سخون، يعني دوك يبرد. شوف الكميه اللي تحصلت عليها. هذا هو سيرو طبيعي للسعال الديكي او السعله الحاده ولا للنخمه حتى للامراض الصدريه. الناس زمان خلوا لنا هذه الوصفات الطبيعيه للانسان لاي شخص اللي ما لقاش يعني علاج فدوى تاع طبيب او دواء الصيدليه. هكذا ندوروها اعشاب احسن، اللي قال لك اللي ما نفعك ما ضرك وما فيهم حتى خطوره هذو، لانه كامل يتكل هذه الاعشاب ينكلو. انا نخليه يبرد شويه ونرجع لكم. السيرو تاعي راهو يبرد، خليته يبرد شويه. انا حنعطيكم يعني تدبيره فقط خفيفه كيفاه نحتفظوا، بما انه مشتركه قالت لي عندي الريحان بزاف ما عرفش نحتفظ به، يعني حبت تخبيه، الوحده تكون تتوحم ولا الواحد يتوحشوا ولا. اذا انا شت الجده تاعي الله يرحمها كيفاه كانت تدير، تجيب حبات تاع هذو تاع الريحان تخليهم ينشفوا شويه حتى يولوا كي الزبيب تقريبا، ماشي بزاف يعني ينشفوا شويه ماشي كيما اللي يكونوا خضوره. من بعديك تخلطهم بالسكر، السكر عادي اللي تاع القهوه نشربوا به القهوه، تخلطوا مليح وتعمر البلارات وتخليهم في مكان رطب، يعني يعني يشدوا شهرين 3 شهور بلا ما يخسروا. المهم الريحان يكون هكايا
كشغل يابس، كشغل يابس ماشي جديده، يعني تكون نشفت شويه، تنحيو هذيك هادو تخليوها تيبس شويه. كما راكم تشوفوا هذه راهي عندها تقريبا 3 ايام عندي في المطبخ ونشفت. هذا هو كيف تحبوا تحتفظوا بالريحان. بعد ذلك نتلاقاو ونشوفوا السيرو تاعنا كيفاش رجع. كما راكم تشوفوا السيرو تاعي خليته برد شويه، هاوليكم شوفوا الاخر تاعو المذاق تاعو واش نقول لكم، والله ما شاء الله روعه. فيه المذاق تاع الريحان او الحلموج وفيه شويه مروريه، والله يعني كيما السيرو اللي نشريوه من عند الصيدليه. انا ننصحكم تجربوه. انا هذا دوك نعمرو كي يبرد مليح مليح، نعمرو في قرعه ونخبيه في الثلاجه كي تحكمنا السعله، خاصه السعله هذيك سعلتي كي شديد اللي ما يروحش كامل. راح ناخذ ملعقه صباح مع الريق وملعقه قبل النوم. هذه هي. وكاين ناس يخدموا قرع ويخبيهم في الثلاجه، يعني ماهيش حاجه كبيره وما فيه حتى اضرار هذا، لان هذا الحلموش هذا يتكل او الريحان، ثمار الريحان. وكما راكم تشوفوا سكر قنديل يتكل، يعني ينباع عند العشاب، حتى هذا ينباع عند العشاب، يعني ما كان حتى خطوره، خاصه للناس اللي يقولوا الاعشاب الطبيعيه ولا فيهم ما كاش خطوره. الناس بكري كانوا كامل يداووا من الاعشاب، الطبيعه راهي كامل صيدليه من عند ربي، حتى الادويه تاع الصيدليه راهي كامل مصنوعه من الاعشاب الطبيعيه. وهذه الوصفات خلاوهم الناس زمان جابوهم من عهد الرسول عليه الصلاه والسلام، يعني ورثوهم الناس زمان، كل واحد هذا يورث لهذا هذه الوصفات الطبيعيه. ونقول لكم يعني اللي ما حبش يجرب وخايف ما كان له يجرب، على خاطر كاين ناس اللي تخاف تقول لك لا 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 لا. بصح نعطيكم مثال، كاين ناس تروح الطبيب تخسر دراهم كبار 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 وما يبراوش، ما يلقاوش نتيجه. حتى الناس يعني يوجهوهم الكاش عجوزه ولا كاش شيخ يعرف الاعشاب، يعني يلقى نتيجه ويبرا ويولي هو منبهر من هذوك الوصفات الطبيه تاع الاعشاب، يعني الطب البديل. هاد الوصفات راهي معروفه، والريحان راهو معروف، والسكر قنديل راهو معروف. اللي حب يجرب اللهم بارك، اللي ما حبش يجرب هذيك نقولوا ديك كل واحد وشغله. واللي عنده اي وصفه من وصفات تاع الريحان يحطها لي كالعاده في التعليقات، هكا كي يدخلوا المشتركين يقراو يلقاو في الوصفات المجربه. كما حطيت مقبل وصفات طبيعيه ولقيت إقبال كبير على هذيك الوصفات، الناس جربوها وشكروها يعني من كل الولايات. وهذوك اللي ينتقدوا يعني كاين واحد ولا زوج ولا ثلاثة يا ربي وإذا يقول لك خطيرة خطيرة ووصفات شعبية خطيرة لازم الطبيب، قولهم ناس زمان قالوا سالم جرب وما تسالش الطبيب، حتى الطبيب يلجأ لهذه الوصفات الطبيعية. حنا نحوسوا نلحقوا الوصفات الطبيعية اللي نعرفوهم اللي هزيناهم على جدودنا وعلى موالينا. اذا حنا يولي مهتم بهذه الوصفات يخليها لي في التعليقات، يخلي لي كاين سيرو تاع العرعار، كاين تاع الكاليتوس، وكاين تاع الذرو اللي الام تاعي تخدمهم، خاصه كي تحكمني انا هذيك السعال الشديد تخدم لي الام تاعي، خاصه سيرو كيما هذا بالذرو باوراق الذرو جد رائع. اذا ما تبخلوش عليا بالتعليقات تاعكم، وخلوا لي لايكات تاعكم، وشاركوا لي فيديو مع الاصدقاء. وحبيت منكم انه يعني طلب انه تشاركوا القناه مع الاهل تاعكم والاصدقاء تاعكم، هكا باه تكبر اللمه تاعنا ونقدر نفيدكم، وان شاء الله نكون عند حسن الجميع. تهلاو في رواحتكم، وربي شافي كامل المرضى، والوقايه خير من العلاج. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.